السلام عليكم، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ نتمنىكم يا ربي تكونوا بخير وعلى خير. اليوم ان شاء الله البنات جبت لكم واحد الهوته زوينة بزاف. جبتكم واحد المحل كاين في الخبازه، كاين في الزنقة ديال الجماله اللي كيبيعوا بالجملة، ولقيتو كيبيع كلا بغيتي pièce واحدة يبيعها لك، بغيتي جوج يبيعها لك، بغيتي الجملة تيبيعها لك. تبارك الله عندك سليعه غزاله، زوين نقي، qualité عنده زوينة، والاهم انه كيتصايب في الثمن. نقول لكم لقيت لكم هوته، عرفوها هوته كيتصايب في الثمن. وما انا نخليكم تكملوا الفيديو من الاول حتى الاخر. هانتو البنات هو راه كيبيع الجملة، ولكن الا بغيتي حتى pièce وحده كيعطيها لك، بغيتي جوج كيعطيها لك، وكيتصايب في الثمن بزاف، وعنده سلعه نقية بزاف. شوف تبارك الله، شوف تبارك الله. ورا المحل باقي جديد، سلعه نقية. شوف تبارك الله. هادو peignoir، هادي بيجاما 3 pièces، هادو peignoir ات، هادي 3 pièces فيها اللوينات. ها حتى هادي 3 pièces، هادي peignoir تا هو سخون، ها اللوينات ديالو. ها هاد الشكل هو اللي عجبني بزاف، هو اللي خارج دابا فن. انا حليتها باش تشوفوا الثوب من داخل. ها شوف شحال سخيخنه، ماشي ثقيلة، سخونة في نفس الوقت خفيفة. ها ثوب مبرا غزاله، مبرا وكتيري. شوف الكميمات كي جايين. شوف الكميمات اختي. هانتي انا عجبني هذا الشكل بزاف، وتبارك الله عنده شكالات فنين. كيبيع تبارك الله الجملة، كيبيع التقسيط. راه يلا فتح جديدة البنات. قلب معنا. غنوريكم واحد الشكل. هانتي هذا peignoir بالسروال، وهذه البيجامه. شكل مختلف، واخا يعني درت في الخبازه شكلها مختلف. البنات ها هو شارع الخبازه، شارع محمد الخامس. تدخلي نيشان على هاد station هذا، تتجي نيشان هاد الشارع هذا سميتو شارع الجماله. كيبيعوا ليه، كيبيعوا الجملة وكيبيعوا حتى التقسيط. كاين شحال من واحد ما كيبغيش يبيع لك بالتقسيط. كتجي نيشان المحل هو هذا، ها المحل. تجينيش المحل هو هذا، كاين حداه هنايا traiteur، ها هو والمحل هو هذا. هو هذا المحل، الشارع كامل ديال الجملة، ديال الجماله. البنات راه عنده حتى الكولون بالسروال، ها هو.